الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلوا على النبي محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربهم إلى الجنة زمرا. حتى وانفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. حتى
حتى وانفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام. وانفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها طيبتم فادخلوها خالدين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر وقالوا الحمد لله
حيث نشاء فنعم أجر العاملين. يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله. وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وداعيا إلى الله
وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عداهم وتوكل على الله. أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر وصل لربك وانحر وصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وأصحابه الأخيار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah lantunan kalam ilahi penyejuk hati, semoga rahmat ilahi senantiasa meliputi bagi pembaca khususnya dan pendengar umumnya, amin ya rabbal alamin.
Meningkat acara selanjutnya yakni ceramah agama. Ceramah agama yang kedua yang akan disampaikan oleh guru kita Syekhuna Al-Mukarram Al-Muhtaram Al-Ustadz Rudi Masruri yang sering dikenal dengan Ki Lenong. Kepadanya kami persilakan dengan segala hormat. Sallu ala Nabi Muhammad.